اليوم 2 طماطة 2 ب1000 كلار. دحق شلون طماطة 2 ب1000. وين يا زلمة ما تدري بازار. دفتهم يعني ليش الطماطة هنا يمنا انتو شوفت عينكم 2 ب1000 وبقال. اردفتهم انتو البقاقيل ليش ما تخافون الله؟ ليش ما ترحمون الفقير؟ تبيع الكيلو ب1000 دينار وب1500. شفتوا هاي الطماطة؟ والله هاي بقال وهاي كلار. يا ابو فاضل شلون طماطة؟ بيش الكيلو؟ هذا شكر جايباني مو ملح يا الله يا ربي. المهم ماكو فرق، خل اكل واسولف لكم، لان بدون اكل بدون ما اقدر ما اجيب لكم اياها ترس. احط شكر؟ لا والله كان حطيت على الطماطه شكر يا الله يا ربي. عمي هالة الهله بالفقير، هالة الهله بالفقير. يعني طماطه البقال يبيعها 2 ب1000، انت بيش تروح تجيبها من العلوه وبسعر الجملة، وما تشتري كيلو وكيلوين، تشتري جملة. بيعها على 600 دينار، 3 ب2000، بيعها حالك حال البقاقيل اللي يبيعون 2 ب1000. عمي ترى ما يصير، خلوا الله بين عينكم، ترى حرام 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 حرام. يقول ارحم من في الارض يرحمك من في السماء. يا اخي اذا احنا بيناتنا بس اني ادحق عليك اهم شي فلوس وانت تدحق علي اهم شي فلوس، ترى ما تمشي هاي الدنيا، ما تمشي هاي الدنيا، ما يصير. والفقير الفقير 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 خرب العراق اللي ما بيه مستقبل، لان كل واحد يدحق على صاحبه يدحق على جيبه. هاي بس بالعراق. يعني طماطة شفتوها 2 ب1000، 2 ب1000. شنو كيلو ب1500؟ شنو كيلو ب1000؟ ليش تشذب؟ ترى المرز مفتوح وكلار. احنا كنا الكيلوين ب1000 دينار، بقال وغير بقال، والله والمغرب يصير 3 ب1000. وقل لي الطماطة يمكم بيش الكيلو؟ ثيم الله.